ازاي تبقى نفسك من غير ما تخسر اللي حواليك؟ اكبر خسارة انك تبقى نفسك اخيرا وتخسر الناس. مش غلطتك، بس الحقيقة دي وجعت ناس كتير قبلنا. يا جماعة خلينا نتكلم بصراحة، ليه اول لا نخاف نخسر حب؟ وليه اول تغيير نحس الدنيا بتتهز؟ علشان دماغنا بتسأل سؤال واحد: آمن ولا لا؟ الحقيقة مؤلمة شوية، احنا مش خايفين نبقى نفسنا، احنا قلقانين من تمن ده، وقلقانين التمن يبقى وحدة، رفض، أو الجملة اللي بتوجع قوي: أنت اتغيرت. خلونا نفهم حاجة مهمة هنا، في فرق كبير بين إننا نختار نفسنا وبين إننا نكسر اللي حوالينا، بس لأننا اتربينا إن الراحة لازم تبقى على حسابنا إحنا شخصيا. بقينا فاكرين إن أي خطوة في صالحنا أنانية. خلينا ناخد مثال بسيط. واحدة طول عمرها بترد على التليفون في أي وقت، حتى لو تعبانة أو محتاجة تنام. في يوم قالت: هرد لما أكون فاضية. اللي حواليها اتضايقوا، قالوا إنها اتغيرت، حسوا إنها بقت بعيدة. هي ما بقتش أقل حب، هي بقت بتحمي طاقتها، بس الجهاز العصبي اتوتر. ليه؟ علشان التغيير عندنا بيرتبط بالخسارة، ولو طول عمرنا الأمان كان معناه نرضى ونسكت ونعدي، أول ما نحط حد واضح أو نتمسك بحقنا جسمنا بيتصرف كأننا عملنا حاجة غلط، فنرجع خطوة لورا. مش علشان إحنا ضعاف، لكن علشان اتعلمنا إن القبول أهم من الراحة. خلونا نقولها بوضوح، ناس كتير حوالينا حبت النسخة اللي كانت بتستحمل، النسخة اللي كانت بتسكت، النسخة اللي بتيجي على نفسها، النسخة اللي بتقول ماشي علشان الدنيا تمشي. فلما نبتدي نحط حدود، الناس مش بتخسرنا، هي بتخسر النسخة اللي كانت مرتاحة لها. وساعات الحقيقة أصعب، إنهم ما كانوش مرتاحين لينا، إنما هم كانوا مرتاحين لسكوتنا. اللي بيحبنا بجد مش بيخاف من تطورنا. يمكن يحتاج وقت يتأقلم، يمكن يستغرب، يمكن يزعل شوية، بس مش بيضغط علينا علشان نرجع زي الأول. وهنا هنقول الجملة دي مرة واحدة بس: إحنا مش بنتغير علشان نبعد، إحنا بنتغير علشان نرجع لنفسنا. تبقى نفسك من غير ما تخسر اللي حواليك إزاي؟ أول حاجة، ما تعلنش ثورة. ما تقولش فجأة من النهاردة أنا شخص تاني. ابدأ بهدوء، قول لأ مرة صغيرة، اطلب حاجة بسيطة، ما تبررش كتير. التغيير الهادي أقوى من المواجهة العالية. تاني حاجة، ما تهاجمش. بدل ما تقول انتوا كنتوا بتستغلوني، قول أنا محتاجة أتعامل بطريقة مختلفة دلوقتي. في فرق بين اللوم وبين إعادة تعريف نفسك. تالت حاجة، استحمل شوية إزعاج. أيوة، في مرحلة الناس هتختبرك، هتحاول تحسسك إنك أناني وإنك كنت أسهل قبل كده، أو بالجملة المشهورة إحنا اتعودنا عليك كده. لو رجعنا علشان نرتاح لحظة، هنرجع نتضايق على المدى الطويل. ولو استحملنا الانزعاج شوية، العلاقات هتظبط نفسها على النسخة الجديدة. خلونا نلمس الموضوع بطريقة أعمق شوية. كتير مننا بيخاف يخسر الناس أكتر مما بيخاف يخسر نفسه، وده الوجع الحقيقي. ساعات إحنا مش خايفين نخسرهم، إحنا خايفين نكتشف إنهم ما كانوش معانا غير وإحنا ساكتين. ودي أكبر خسارة، إننا نعيش سنين مش عارفين إحنا مين. الجسم بيحس بده، الرقبة بتشد، النوم بيتلخبط، الكتف بيتخشب، الطاقة بتتقل. مش علشان الناس وحشة ولا علشان إحنا غلط، لكن علشان النسخة اللي بنقدمها مش حقيقة بالكامل. تبقى نفسك مش خطوة ضد حد، دي خطوة لصالحك. اللي يختار يفضل وهو شايفك بوضوح، هو ده الشخص اللي يستاهل يكمل معاك. إحنا خايفين نخسر مين؟ ولو خسرناه هنخسر إيه بجد؟ اكتب دلوقتي في الكومنتس: أنا بخاف أكون نفسي قدام مين وعلشان إيه؟ جملة واحدة بس، من غير تبرير، من غير شرح طويل، علشان في الآخر قوتنا في خطوتنا.